جبت له احلى دراجة بالعالم. ايش بيها مو على قده؟ اي والله. والمفاجاه الكبرى. انا حاكيك حكاية، بس انا اذا حاكيك حكاية اقول مو هاي المفاجاة الكبرى، المفاجاة الكبرى. yes. وينك؟ وينك؟ قاعدة. حاج نوسي ايش طلب مني؟ بس ما قلت لكم ذيك، ترى انا جايب اياه والله. يلا روح قل له خليك. ومؤتمن ما يجيب لي ولا اي شيء، شنو هاي؟ مو عيب بعد جايب له، قوم. شنو هاي؟ شو بيها كراتين خويا؟ هدايا عليك العباس. والله. ها صدق. اي والله العظيم. عليك العباس؟ والله. حبايبي نجح من السادس، جبت له بني يعني هذا، بس انا هذا المدلل. شنو هاي الهدايا؟ تدلل والله. يلا افتح راج من يمي دراجة من الشحن والله العظيم، وما انا ابد يعني فرحنا والله العظيم، فرحني فرح اهلي. فرحان كلش فرحان، واصدقاء فرحانين. شنو هي؟ هاي الهدية، هاي شاف غير هاي الهدية. يعني هسه هاي الهدية. ايش فيك؟ وين الهدية؟ ايوه هاي. بابا انا قادم راد من دراجة وصارت وياك. شو السالفة؟ يوم بس تبشرون. تعال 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 قبل لا ابوي يطلع، تعال يلا قبل. ترى هسه صعدها بالسيارة واخذها. لا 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 نجوميه تدلع. يلا. الله. بالاستقبال يا عندنا من ذهب هي لو من الماس حتى هيك يما هي فره هيك. يلا يلا بابا، ترى والله ارجعها بالقران. يلا بس هو هي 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 هي.